أنا اليوم درنا لازان، ان شاء الله تعجبكم لا غوسيت. اون فا كومونسي. دونك نبداو هاد لا غوسيت. السلام عليكم. اليوم جبت لكم لو بلا تاع اللازانيا. نحتاجو لهاد الطبق، نحتاجو بوغ صلصه الطماطم بالفيون داشي، نحتاجو واحد 250 غرام 300 غرام دو فيون داشي، سولون كل واحد يدير حسب الحجم تاع السنيوه تاعو وتاع عدد الافراد. الوغ انا درت هكا واحد 300 غرام دو فيون داشي. نحتاج هنايا 3 حبات طماطم سكرفشتهم، 3 حبات كبار طماطم سكرفشتهم، وحده جزر كبيره. الجزر يعني تقدر ديروه تقدروا ما ديروهش، تقدروا ديروا دي كورجيت، كل واحد يشوف واش يحب الخضره اللي يدير، وكاين اللي ما يديرش اون جينيرال ما يديروش. تحتاجوا وحده بصله متوسطه. نحتاجوا زوج صوص توم مع شويه زعتره وملح وفلفل الكحل وطماطم مصبره ان كويير. هذه بور لا صوص طوماط. بور لا بيشاميل، انا هاد اللازانيا هاد المره درت هذاك بلا بيشاميل. بور لا بيشاميل نحتاج ان بو دو فروماج، عندي 3 بورسيون دو فروماج، وعندي 2 كويير اسوب تاع لا فارين مع 2 كويير تاع لو بور، ونزيد شويه الزيت واحد المغرفه ونحتاج لا كريم فريش وملح وفلفل الكحل بيان سور. اي هادوما لا لازان بيان سور لا بات تاع لا لازان. الوغ نبداو لا روسيت. نبداو بلا صوص طوماط فيون داشي. انا حطيت القدر تاعي، حطيت الزيت لا فيون داشي، درت شويه ملح وفلفل الكحل، نخليوها مزيان. فوالا ملي تتقلى نزيدو البصل، فوالا قليتهم شويه. دوك نزيد الثوم تاعي والزروديه نخليها معاهم، اليوم حطيت القرمه تاعهم، زروديه القرمه تاعها. فوالا نحطو الزعتر تاعنا، ومن بعد نحطو لا صوص طوماط، مع هذيك المغرفه تاع لي طوماط ذوبتها في شويه ماء ونحطوها. دوك نقلي شويه ونحطها، لا برك تغلي شويه ونحطها. بقى نحطو هذيك المغرفه تاع الطوماطيش درتها في الماء، طلقتها بيان هكا. بقى نغطو عليها ونخلوها واحد اونتر نص ساعه و 45 دقيقه طيب ابتيف. لو طون راح نوجد انا لا بيشاميل. انا خليت الفيون داشي طيب بالطوماطيش، دوك راح نبريباري لا صوص بيشاميل. الوغ نحطو الزبده، زيد ملعقه تاع الزيت، ملعقه هكاك، انا غنحط 2 ملاعق تاع فرينه، شويه هكا.
نص كاس هكاك لا كريم فريش يجي ياكلو، ونص كاس حليب. بعد نحرك بيان ما يديروش ديجريمون. فوالا نزيد لهم هذاك الفرomاج لي 3 بورسيون، شويه ملح وشويه فلفل الكحل، زيد شويه فوالا شويه فلفل الكحل فوالا. لا عندك الفلفل الابيض يحط، انا ما عنديش، انا درت فلفل الكحل. سي نطلق هذا الفرomاج داخل البيشاميل حتى يطلق كاع. دوكا هاي وجدت، انا نزيد لها شويه ما باسكو نحبها خفيفه ما تجيش ثقيله. كاين اللي يطاليها يقدر يطاليها فاسيلمون. هاكا درت لها واحد نص كاس، ونزيد لها فرomاج غابي كمشه هكاك نبوني هكا فرomاج غابي فوالا. هاي واجده. دوكا نستناو لا فيوند هاشي توجد، سا برون ان بو بلوس دو طون، ونوجدو نوجدو البلاطو تاعنا تاع اللازانيا. فوالا جبت هادوما، خليت البيشاميل لا وجدت، صوص طوماط فيوند هاشي تاعك وجدت. دوكا غليت اون كاسرول قطره تاع ماء، غليتها حطيت فيها شويه زيت وملح، ودوكا نحطهم فوق هاد لي فوي تاع لازان ونخليهم 15 مينوت يطلقوا. ابري نبداو نحطهم في البلاطو تاعنا. فوالا الوغ كيما قلت لكم زيت وملح باش من جهه ما يجوناش مسلوسين، ومن جهه الزيت باش ما يسخنوش. نخليهم واحد 15 مينوت هكا، ونبداو نركبوا في اللازان تاعنا. دوكا نبداو نركبوا اللازان تاعنا. انا نحط الاول un peu de la sauce à viande hachée, voilà. نحط هكايا هكذا ندملي بيان باش يبانو. فوالا نفرشوها بيان بارتو، بيان on étale bien comme ça. نزيد شويه دوكا نحط صوص بيشاميل. فوالا فوالا نحطو شويه فرomاج ابان. فوالا نديرو نوتر كوش.
فوالا نزيدو الكوش تاع لا فيوند هاشي. ميطال هكايا. فوالا نكمل باخر كوش دوقه هكايا. هكا هكايا. فوالا اخر وحده نركبوها هكا. فوالا دوقا نحطو لاصوص اللي بقات لنا. ونحطو لاصوص تاع لا بيشاميل. نحطو بارتو. فوالا صبتها بيان. دوكا نحطو اون كوش تاع الفرomاج من فوق ونحطوها في الفور كلكو مينوت باسكو كلشي طايب. لا بات طايبه، الفيوند هاشي، تو كلشي طايب. برك نحمرو شويه الفرomاج وطلق في بعضها كيما قلنا وخلاص. فوالا نخلوها كلكو مينوت في الفور ونعاودو نخرجوها. فوالا لازان تاعي طابت هاهي. فوالا دوك نزلها سخونه نقطعوها مورسو باش نشوفوها. فوالا ها هو مورسو. فوالا فوالا ندوقوها. فوالا سخونه بصح نسيو ندوقو شويه. شوفي اتونسيون باش ما تحرقش. طابت تري بيان. خليتها 25 مينوت في الفور à 200 degrés. جات بيان. جيسبر لا روسيت تاع اليوم عجبتكم وان شاء الله تسيوها في رمضان هدايا. و على بروشين روسيت ان شاء الله. الى عجبتكم كوم توجور ما تنساوش جيم اي ابوني. ميرسي، على بروشين.